إذا يوم أسود لفخر الصناعة الفرنسية رافال أو صاعقة السماء كما تسمى، سقوط أساء لسمعتها في اختبار المواجهة مع باكستان. سقطة تعد الأولى لهذه الطائرات الحربية في قتال حقيقي متكافئ، فاستخدامها اقتصر سابقا على عمليات محدودة لمكافحة الإرهاب في أفغانستان وليبيا ومالي والعراق وحتى سوريا. أما نجاح سلاح الجو الباكستاني في إسقاط رافال فيعزى لاستخدامه تقنيات صينية متقدمة، بينها صاروخ PL-15 جو الذي أسقط هذه الطائرة وعثر على حطامه قرب مدينة هوشياربور بولاية البنجاب. غير أن النذل لرافال في الأجواء الباكستانية تمثل بمقاتلة تشينغ دو G-10C حاملة الصاروخ، وهي من طراز صيني أيضا، مدعومة بأنظمة حرب إلكترونية متقدمة لتعطيل الرادارات والاتصالات الخاصة برافال والتشويش عليها بالأجواء. كانت إسلام آباد زعمت قبل أيام التشويش على 4 مقاتلات من طراز رافال، ما أجبرها على التراجع والقيام بعمليات إنزال اضطرارية في سيرينجار وفق وزير الدفاع. يذكر أن المقاتلة رافال تعد من الأصول الثمينة للقوات الجوية الهندية، مع امتلاكها 36 طائرة منها وتوقيعها صفقة لشراء 26 طائرة أخرى.